أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أخلقت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو يتيما ذا مقربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما